Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Naqra Sunan Abi Daud rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina fid darin amin. Isnadikum al-muttasil ila musannif rahimahullahu ta'ala. Babun fi salatin nahar. وعنه به قال حدثنا عمرو بن مرزوق قال أخبرنا شعبة عن يعلى بن عطاء عن علي بن عبد الله البارقي عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الليل والنهار مثنى مثنى. وعنه به قال حدثنا ابن المثنى قال حدثنا معاذ ابن معاذ قال حدثنا شعبة قال حدثني عبد ربه ابن سعيد عن أنس ابن أبي أنس عن عبد الله ابن نافع عن عبد الله ابن الحارث عن المطلب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الصلاة مثنى مثنى أن تشهد في كل ركعتين وأن تباءس وتمسكن وتقنع بيديك وتقول اللهم اللهم فمن لم يفعل ذلك فهي خداج. سئل أبو داود عن صلاة الليل مثنى قال إن شئت مثنى وإن شئت أربعة. باب صلاة التسبيح. وعن أبي قال حدثنا عبد الرحمن بن بشر بن الحكم النيسابوري قال حدثنا موسى بن عبد العزيز قال حدثنا الحكم ابن أهبان عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لعباس بن عبد المطلب يا عباس يا عماه ألا أعطيك ألا أمنحك ألا أحبوك ألا أفعل بك 10 خصال إذا أنت فعلت ذلك غفر الله لك ذنبك أوله وآخره قديمه وحديثه خطأه وعمده صغيره وكبيره سره وعلانيته 10 خصال أن تصلي 4 ركعات تقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب وسورة فإذا فرغت من القراءة في أول ركعة وأنت قائم قلت سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر 15 مرة ثم تركع فتقولها وأنت راكع 10 ثم ترفع رأسك من الركوع فتقولها 10 ثم تهوي ساجدا فتقولها وأنت ساجد 10 ثم ترفع رأسك من السجود فتقولها 10 ثم تسجد فتقولها 10 ثم ترفع رأسك فتقولها 10 فذلك 75 في كل ركعة تفعل ذلك في 4 ركعات إن استطعت أن تصليها في كل يوم مرة فافعل فإن لم تفعل ففي كل جمعة مرة فإن لم تفعل ففي كل شهر مرة فإن لم تفعل ففي كل سنة مرة فإن لم تفعل ففي عمرك مرة. وعن أبي قال حدثنا محمد بن سفيان الأبلي قال حدثنا حبان ابن هلال أبو حبيب قال حدثنا مهدي ابن ميمون قال حدثنا عمرو بن مالك عن أبي الجوزاء قال حدثني رجل كانت له صحبة يرون أنه عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم إيتيني غدا أحبوك وأثيبك وأعطيك حتى ظننت أنه يعطيني عطية قال إذا زال النهار فقم فصلي 4 ركعات فذكر نحوه قال ترفع رأسك يعني من السجدة الثانية فاستوي جالسا ولا تقم حتى تسبح 10 وتحمد 10 وتكبر 10 وتهلل 10 ثم تصنع ذلك في 4 ركعات قال فإنك لو كنت أعظم أهل الأرض ذنبا غفر لك بذلك قلت فإن لم أستطع أن أصليها تلك الساعة قال صليها من الليل والنهار. قال أبو داود
Hibban qala Abu Daud Habban ibnu Hilal qalu Hilal ar-Ra'i qala Abu Daud rawahu al-Mustamil ibnu Rayyan an Abil Jawza an Abdullah bin Amr mawqufa wa rawahu Rah ibn al-Musayyab wa Ja'far ibn Sulaiman an Amr bin Malik an-Nukri an Abil Jawza an Ibn Abbas qawluhu wa qalu fi hadits Rawhin faqala hadithun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa anhu bi qala haddatsana Abu Taubah ar-Rabi' ibn Nafi' qala haddatsana Muhammad ibn Muhajir an Urwah ibn Ruwaib qala haddatsani Ansari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li Ja'far bi hadzal hadits fa dzakara nahwahu qala fi sajdati tsaniyah min ar-rak'ati al-ula kama qala fi hadithi Mahdi ibn Maimun babu rak'atay al-maghribi ayna tusallayan wa anhu bi qala haddatsana Abu Bakr ibn Abil Aswad qala haddatsani Abu Mutarrif Muhammad ibn Abil Wazir qala haddatsana Muhammad ibn Musa al-Fitri an Sa'ad bin Ishaq ibn Ka'b ibn Ujrah an abihi an jaddihi anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam ata masjid Bani Abdil Ashhal فصلى فيه المغرب فلما قضوا صلاتهم رآهم يسبحون بعده فقال هذه صلاة البيوت وعنه بي قال حدثنا الحسين بن عبد الرحمن الجرجرائي قال حدثنا طلق بن غنام قال حدثنا يعقوب بن عبد الله عن جعفر بن أبي المغيرة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يطيل القراءة في ركعتين بعد المغرب حتى يتفرق أهل المسجد قال أبو داود رواه نصر المجدر عن يعقوب القمي وأسنده مثله قال أبو داود حدثناه محمد بن عيسى بن طباع قال حدثنا نصر المجدر عن يعقوب مثله وعنه به قال حدثنا أحمد بن يونس وسليمان بن داود العتكي قال حدثنا يعقوب عن جعفر عن سعيد بن جبير عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعناه مرسل قال أبو داود سمعت محمد بن حميد أنه يقول سمعت يعقوب أنه يقول كل شيء حدثتكم عن جعفر عن سعيد بن جبير عن النبي صلى الله عليه وسلم فهو مسند عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم باب الصلاة بعد العشاء وعنه به قال حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا زيد بن حباب العتلي قال حدثني مالك بن مغوال قال حدثني مقاتل بن بشير العجلي عن شريح بن هانئ عن عائشة رضي الله عنها قال سألتها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم العشاء قط فدخل علي إلا صلى 4 ركعات أو 6 ركعات ولقد مطرنا مرة بالليل فطرحنا له نطعان فكأني أنظر إلى ثقب فيه ينبع الماء منه وما رأيته متقيا الأرض بشيء من ثيابه قط أبواب قيام الليل باب نسخ قيام الليل والتيسير فيه وعنه به قال حدثنا أحمد بن محمد المروزي بن شبوية قال حدثني علي بن حسين عن أبيه عن يزيد النحوي عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال في مزمل قم الليل إلا قليلا نصفه نسختها الآية التي فيها علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن وناشئة الليل أوله وكانت صلاتهم لأول الليل يقول هو أجدر أن تحصوا ما فرض الله عليكم من قيام الليل وذلك أن الإنسان إذا نام لم يدري متى يستيقظ وقوله أقوم قيلا هو أجدر أن يفقه في القرآن وقوله إن لك في النهار سبحا طويلا
يقول فغارا طويلا. وعن أبي قال حدثنا أحمد بن محمد يعني المروزي قال حدثنا وكيع عن مسعر عن سماك الحنفي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما نزلت أول المزمل كانوا يقومون نحو من قيامهم في شهر رمضان حتى نزل آخرها وكان بين أولهما وآخرها سنة وكان بين أولها وآخرها سنة. باب قيام الليل. وعن أبي قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يقعد الشيطان على قافية رأس أحدكم يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام 3 عقد يضرب مكان كل عقدة عليك ليل طويل فارقد فإن استيقظ فذكر الله إن حلت عقدة فإن توضأ إن حلت عقدة فإن صلى إن حلت عقدة فأصبح نشيطا طيب النفس وإلا أصبح خبيث النفس كسلان. وعن أبي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن يزيد بن خمير قال سمعت عبد الله ابن أبي قيس أنه يقول قالت عائشة رضي الله عنها لا تدع قيام الليل فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان لا يدعه وكان إذا مرض أو كسل صلى قاعدا. وعن أبي قال حدثنا ابن بشار قال حدثنا يحيى قال حدثنا ابن عجلان عن القعقاع عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رحم الله رجلا قام من الليل فصلى وأيقظ امرأته فإن أبت نضح في وجه الماء رحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها فإن أبى نضحت في وجه الماء. وعن أبي قال حدثنا ابن كثير قال حدثنا سفيان عن مسعر عن علي بن أقمر وحدثنا محمد بن حاتم بن بزيع قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن شيبان عن الأعمش عن علي بن أقمر المعنى عن الأغار عن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أيقظ الرجل أهله من الليل فصليا أو صلى ركعتين جميعا كتب في الذاكرين والذاكرات ولم يرفعه ابن كثير ولا ذكر أبا هريرة جعله كلام أبي سعيد. قال أبو داود رواه ابن مهدي عن سفيان قال وأراه ذكر أبا هريرة. قال أبو داود حديث سفيان قال أبو داود وحديث سفيان موقوف. باب النعاس في الصلاة. وعن أبي قال حدثنا القعنبي عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا نعس أحدكم في الصلاة فليرقد حتى يذهب عنه النوم فإن أحدكم إذا صلى وهو ناعس لعله يذهب يستغفر فيسب نفسه. وعن أبي قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن حمام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام أحدكم من الليل فاستعجم القرآن على لسانه فلم يدر ما يقول فليضطجع. وعن أبي قال حدثنا زياد بن أيوب وهارون بن عباد الأزدي أن إسماعيل ابن إبراهيم حدثهم قال حدثنا عبد العزيز عن أنس رضي الله عنه قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد وحبل ممدود بين ساريتين
فقال ما هذا الحبل؟ فقيل يا رسول الله هذه حمنة بنت جحش تصلي فإذا أعيت تعلقت به. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لتصلي ما أطاقت فإذا أعيت فلتجلس. قال زياد فقال ما هذا؟ فقالوا لزينب تصلي فإذا كسلت أو فترت أمسكت به. فقال حلوه. فقال ليصلي أحدكم نشاطه فإذا كسل أو فتر فليقعد. باب من نام عن حزبه. وعن أبي قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو صفوان عبد الله بن سعيد بن عبد الملك بن مروان وحدثنا سليمان بن داود ومحمد بن سلمة المرادي قال حدثنا ابن وهب المعنى عن يونس عن ابن شهاب أن السائب ابن يزيد وعبيد الله أخبراه أن عبد الرحمن بن عبد قال عن ابن وهب بن عبد القاري قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نام على حزبه أو عن شيء منه فقرأه ما بين صلاة الفجر وصلاة الظهر كتب له كأنما قرأه من الليل. باب من نوى القيام فنام. وعن أبي قال حدثنا القعنبي عن مالك عن محمد بن منكدر عن سعيد بن جبير عن رجل عنده رضي أن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما من امرئ تكون له صلاة بالليل يغلبه عليها نوم إلا كتب له أجر صلاته وكان نومه عليه صدقة. باب أي الليل أفضل. وعن أبي قال حدثنا القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن وعن أبي عبد الله الأغر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر فيقول من يدعوني فأستجيب له من يسألني فأعطيه من يستغفرني فأغفر له. باب وقت قيام النبي صلى الله عليه وسلم من الليل. وعن أبي قال حدثنا حسين بن يزيد الكوفي قال حدثنا حفص عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليوقظه الله عز وجل بالليل فما يجيء السحر حتى يفرغ من حزبه. وعن أبي قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا أبو الأحوص وحدثنا حناد عن أبي الأحوص وهذا حديث إبراهيم عن أشعث عن أبيه عن مسروق قال سألت عائشة رضي الله عنها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت لها أي حين كان يصلي؟ قالت كان إذا سمع الصراخ قام فصلى. وعن أبي قال حدثنا أبو توبة عن إبراهيم بن سعد عن أبيه عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها قالت ما ألفاه السحر عندي إلا نائما تعني النبي صلى الله عليه وسلم. وعن أبي قال حدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا يحيى بن زكريا عن عكرمة ابن عمار عن محمد بن عبد الله الدؤلي عن عبد العزيز بن أخي حذيفة عن حذيفة رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر صلى.
وعن أبي قال حدثنا هشام بن عمان قال حدثنا الحكل ابن زياد السكسكي قال حدثنا الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة قال سمعت ربيعة ابن كعب الأسلمي يقول أنه يقول كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم آتيه بوضوئه وبحاجته فقال سلني فقلت مرافقتك في الجنة قال أو غير ذلك قلت هو ذا قال فأعني على نفسك بكثرة السجود وعن أبي قال حدثنا أبو كامل قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه في هذه الآية تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون قال كانوا يتقيضون ما بين المغرب والعشاء يصلون وكان الحسن يقول قيام الليل يعني البصري نعم. وعن أبي قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد وابن أبي عدي عن سعيد عن قتادة عن أنس رضي الله عنه في قوله جل وعز كانوا قليلا من الليل ما يهجعون قال كانوا يصلون فيما بين المغرب والعشاء زاد في حديث يحيى وكذلك تتجافى جنوبهم باب افتتاح صلاة الليل بركعتين وعن أبي قال حدثنا ربيع بن نافع أبو التوبة قال حدثنا سليمان بن حيان عن هشام بن حسان عن ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام أحدكم من الليل فليصلي ركعتين خفيفتين وعن أبي قال حدثنا مخلد ابن خالد قال حدثنا إبراهيم يعني ابن خالد عن رباح ابن زيد عن معمر عن أيوب عن ابن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال إذا بمعناه زاد ثم ليطول بعد ما شاء قال أبو داود روى هذا الحديث حماد بن سلمة وزهير بن معاوية وجماعة عن هشام عن محمد أوقافه على أبي هريرة وكذلك رواه أيوب وابن عون أوقافه على أبي هريرة ورواه ابن عون عن محمد قال فيهما تجوز وعن أبي قال حدثنا ابن حنبل يعني أحمد قال حدثنا حجاج قال فيما تجوز ازاي عليها يعني عندك ازاي بالزي عليه ماذا عليها سكون أيوة يعني كأنه فيما تجوز يعني أمر لو ضبطناها بالسكون أمر أو فيما تجوز على أنها وقف ماشي. وعن أبي قال حدثنا ابن حنبل يعني أحمد قال حدثنا حجاج قال ابن جريج أخبرني عثمان ابن أبي سليمان عن علي الأزدي عن عبيد بن عمير عن عبد الله بن حبش الخثعمي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل أي الأعمال أفضل قال طول القيام. وعنه باب صلاة الليل مثنى وعنه بي قال حدثنا القعنبي عن مالك عن نافع وعبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صلاة الليل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الليل مثنى
فإذا خشي أحدكم الصبح صلى ركعة واحدة توتر له ما قد صلى. باب في رفع الصوت بالقراءة في صلاة الليل. وعن أبي قال حدثنا محمد بن جعفر الوركاني قال حدثنا ابن أبي الزناد عن عمرو بن أبي عمرو مولى المطلب عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كانت قراءة النبي صلى الله عليه وسلم على قدر ما يسمعه من في الحجرة وهو في البيت. وعن أبي قال حدثنا محمد بن بكر بن ريان قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن عمران بن زائدة عن أبيه عن أبي خالد الوالبي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال كانت قراءة النبي صلى الله عليه وسلم بالليل يرفع طورا ويخفض طورا. قال أبو داود أبو خالد الوالبي اسمه هرمز. وعن أبي قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد عن ثابت البناني عن النبي صلى الله عليه وسلم وحدثنا الحسن بن صباح قال حدثنا يحيى بن إسحاق قال أخبرنا حماد بن سلمة عن ثابت البناني عن عبد الله بن أبي رباح عن أبي قتادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج ليلة فإذا هو بأبي بكر رضي الله عنه يصلي يخفض من صوته. قال ومر بعمر بن الخطاب وهو يصلي رافعا صوته. قال فلما اجتمع عند النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا بكر مررت بك وأنت تصلي تخفض صوتك. قال قد أسمعت من ناجيت يا رسول الله. قال وقال لعمر مررت بك وأنت تصلي رافعا صوتك. قال فقال يا رسول الله أوقظ واسنان وأطرد الشيطان. زاد الحسن في حديثه فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا بكر ارفع من صوتك شيئا. وقال لعمر اخفض من صوتك شيئا. وعن أبي قال حدثنا أبو حسين ابن يحيى الرازي قال حدثنا أصبات ابن محمد عن محمد ابن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذه القصة لم يذكر. فقال لأبي بكر ارفع من صوتك شيئا ولعمر اخفض شيئا. زاد وقد سمعتك يا بلال وأنت تقرأ من هذه السورة ومن هذه السورة. قال كلام طيب يجمع الله تعالى بعضه إلى بعض. فقال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم قد أصاب. وعن أبي قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد عن هشام بن عروة عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن رجلا قام من الليل فقرأ فرفع صوته بالقرآن فلما أصبح قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يرحم الله فلانا يرحم الله فلانا كأي من آية أذكرنيها ليلة كنت أسقطتها. قال أبو داود رواه هارون النحوي عن حماد بن سلمة في سورة آل عمران في الحروف وكأي من نبي. وعن أبي قال حدثنا الحسن بن علي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن إسماعيل بن أمية عن أبي سلمة عن أبي سعيد رضي الله عنه قال اعتكف رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد فسمعهم يجهرون بالقراءة فكشف سترا فقال ألا إن كلكم مناج ربه فلا يؤذين بعضكم بعضا ولا يرفع بعضكم على بعض في القراءة أو قال في الصلاة. وعن أبي قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن بحير بن سعد عن خالد بن معدان عن كثير بن مرة الحضرمي عن عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجاهر بالقرآن كالجاهر بالصدقة والمسر بالقرآن كالمسر بالصدقة. باب في صلاة الليل. وعنه بي قال حدثنا ابن المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي
عن حنظلة عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 10 ركعات ويوتر بسجدة ويسجد سجدتي الفجر فذلك 13 ركعة. وعن أبي قال حدثنا القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي من الليل 11 ركعة يوتر منها بواحدة فإذا فرغ منها اضطجع على شقه الأيمان. وعنه به قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم والنصر بن عاصم وهذا لفظه قال حدثنا الوليد قال حدثنا الأوزاعي وقال نصر عن ابن أبي ذئب والأوزاعي عن زهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي فيما بين أن يفرغ من صلاة العشاء إلى أن ينصرع الفجر 11 ركعة يسلم من كل 2 ويوتر بواحدة ويمكث في سجوده قدر ما يقرأ أحدكم 50 آية قبل أن يرفع رأسه فإذا سكت المؤذن بالأولى من صلاة الفجر قام فركع ركعتين خفيفتين ثم اضطجع على شقه الأيمن حتى يأتيه المؤذن. وعن أبي قال حدثنا سليمان بن داود المحري قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني ابن أبي ذئب وعمرو بن الحارث ويونس ابن يزيد أن ابن شهاب أخبرهم بإسناده ومعناه قال ويوتر بواحدة ويسجد سجدة قدر ما يقرأ أحدكم 50 آية قبل أن يرفع رأسه فإذا سكت المؤذن من صلاة الفجر وتبين له الفجر وساق معناه قال وبعضهم يزيد على بعض. وعن أبي قال حدثنا موسى ابن إسماعيل قال حدثنا وحيب قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 13 ركعة يوتر منها ب5 لا يجلس في شيء من ال5 حتى يجلس في الآخرة فيسلم. قال أبو داود رواه ابن نمير عن هشام نحوه. وعنه به قال حدثنا القعنبي عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالليل 13 ركعة ثم يصلي إذا سمع النداء بالصبح ركعتين خفيفتين. وعنه به قال حدثنا موسى بن إسماعيل ومسلم بن إبراهيم قال حدثنا أبان عن يحيى عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي من الليل 13 ركعة وكان يصلي 8 ركعات ويوتر بركعة ثم يصلي قال مسلم بعد الوتر ثم اتفقا ركعتين وهو قاعد فإذا أراد أن يركع قام فركع ويصلي بين أذان الفجر والإقامة ركعتين. وعن أبي قال حدثنا القعنبي عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبوري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه أخبره أنه سأل عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان فقالت ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة يصلي 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم يصلي 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم يصلي 3. قال عائشة رضي الله عنها فقلت يا رسول الله أتنام قبل أن توتر قال يا عائشة إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. وعنه بي قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا حمام قال حدثنا قتادة عن زرارة ابن أوفى عن سعد بن هشام قال طلقت امرأتي فأتيت المدينة لأبيع عقارا كان لي بها
فأشتري به السلاح وأغزو فلقيت نفرا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا قد أراد نفر منا ستة قد أراد نفر منا ستة أن يفعلوا ذلك فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم وقال لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة فأتيت ابن عباس رضي الله عنهما فسألته عن وتر النبي صلى الله عليه وسلم فقال أدلك على أعلم الناس بوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتي عائشة رضي الله عنها فأتيتها فاستتبعت حكيم ابن أفلح فأبى فناشدته فانطلق معي فاستأذن على عائشة فقالت من هذا؟ قال حكيم ابن أفلح. قالت ومن معك؟ قال سعد بن هشام. قالت هشام بن عامر الذي قتل يوم أحد. قلت نعم. قالت نعم المرء كان عامرا. قلت يا أم المؤمنين حدثيني عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت ألست تقرأ القرآن فإن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم كان القرآن. قلت حدثيني عن قيام الليل. قالت ألست تقرأ يا أيها المزمل؟ قلت بلى. قالت فإن أول هذه السورة نزلت فقام أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتفخت أقدامهم وحبس خاتمتها في السماء 12 شهرا ثم نزل آخرها فصار قيام الليل تطوعا بعد فريضة. قلت حدثيني عن وتر النبي صلى الله عليه وسلم. قالت كان يوتر ب8 ركعات لا يجلس إلا في الثامنة ثم يقوم فيصلي ركعة أخرى لا يجلس إلا في الثامنة والتاسعة ولا يسلم إلا في التاسعة ثم يصلي ركعتين وهو جالس فتلك 11 ركعة يا بني. فلما أسن وأخذ اللحم أوتر ب7 ركعات لم يجلس إلا في السادسة والسابعة ولم يسلم إلا في السابعة ثم يصلي ركعتين وهو جالس فتلك هي 9 ركعات يا بني. ولم يقم رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة يتمها إلى الصباح ولم يقرأ القرآن في ليلة قط ولم يصم شهرا يتمه غير رمضان وكان إذا صلى صلاة داوم عليها وكان إذا غلبته عيناه من الليل بنوم صلى من النهار 12 ركعة. قال فأتيت ابن عباس رضي الله عنهما فحدثته فقال هذا والله هو الحديث ولو كنت أكلمها لأتيتها حتى أشافهها به مشافهة. قلت لو علمت أنك لا تكلمها ما حدثتك. وعن أبي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سعيد بن قتادة بإسناده نحوه قال نصلي 8 ركعات لا يجلس فيهن إلا عند الثامنة فيجلس فيذكر الله عز وجل ثم يدعو ثم يسلم تسليما يسمعنا ثم يصلي ركعتين وهو جالس بعدما يسلم ثم يصلي ركعة فتلك 11 ركعة يا بني. فلما أسن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخذ اللحم أوتر ب7 وصلى ركعتين وهو جالس بعدما يسلم بمعناه إلى مشافهة. وعن أبي قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا سعيد بهذا الحديث قال نسلم تسليما يسمعنا كما قال يحيى بن سعيد.
وعن أبي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن سعيد بهذا الحديث قال ابن بشار بنحو حديث يحيى بن سعيد إلا أنه قال ويسلم تسليمة يسمعنا. وعن أبي قال حدثنا علي بن حسين الدرهمي قال حدثنا ابن أبي عدي عن بحز بن حكيم قال حدثنا زرارة بن أوفاء أن عائشة رضي الله عنها سئلت عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في جوف الليل فقالت كان يصلي صلاة العشاء في جماعة ثم يرجع إلى أهله فيركع 4 ركعات ثم يأوي إلى فراشه وينام وطهوره موطن عند رأسه وسواكه موضوع حتى يبعثه الله ساعته التي يبعثه من الليل فيتسوك ويسبغ الوضوء ثم يقوم إلى مصلاه فيصلي 8 ركعات ويقرأ فيهن بأم الكتاب وسورة من القرآن وما شاء الله ولا يقعد في شيء منها حتى يقعد في 8 ولا يسلم ويقرأ في 9 وهو يقعد فيدعو بما شاء الله أن يدعوه ويسأله ويرغب إليه ويسلم تسليمة واحدة شديدة يكاد يوقظ أهل البيت من شدة تسليمه ثم يقرأ وهو قاعد بأم الكتاب ويركع وهو قاعد ثم يقرأ الثانية فيركع ويسجد وهو قاعد ثم يدعو ما شاء الله أن يدعو ثم يسلم وينصرف فلم تزل تلك صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بدنا فنقص من 9 2 فجعلها إلى 76 وركعتيه وهو قاعد حتى قبض على ذلك صلى الله عليه وسلم. وعن أبي قال حدثنا هارون ابن عبد الله قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا بحز بن حكيم فذكر هذا الحديث بإسناده قال يصلي العشاء ثم يأوي إلى فراشه لم يذكر الأربع ركعات وساق الحديث قال فيه فيصلي 8 ركعات يسوي بينهن في القراءة والركوع والسجود ولا يجلس في شيء منهن إلا في 8 فإنه كان يجلس ثم يقوم ولا يسلم فيصلي ركعة يوتر بها ثم يسلم تسليمة يرفع بها صوته حتى يوقظنا ثم ساق معناه. وعن أبي قال حدثنا عمر بن عثمان قال حدثنا مروان يعني ابن معاوية عن بحز قال حدثنا زرارة ابن أوفى عن عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين أنها سئلت عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت كان يصلي بالناس العشاء ثم يرجع إلى أهله فيصلي 4 ثم يأوي إلى فراشه ثم ساق الحديث بطوله ولم يذكر يسوي بينهن في القراءة والركوع والسجود ولم يذكر في التسليم حتى يوقظنا. وعن أبي قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد يعني ابن سلمة عن بحز بن حكيم عن زرارة ابن أوفاء عن سعد بن هشام عن عائشة رضي الله عنها بهذا الحديث وليس في تمام حديثهم. وعن أبي قال حدثنا موسى يعني ابن إسماعيل قال حدثنا حماد يعني ابن سلمة عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة ابن عبد الرحمن عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي من الليل 13 ركعة يوتر ب7 أو كما قالت ويصلي ركعتين وهو جالس وركعتي الفجر بين الآذان والإقامة. وعن أبي قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد عن محمد بن عمرو عن محمد بن إبراهيم عن قمة ابن وقاص عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوتر ب9 ركعات ثم أوتر ب7 ركعات
وركع ركعتين وهو جالس بعد الوتر يقرأ فيهما فإذا أراد أن يركع قام فركع ثم سجد. قال أبو داود روى هذين الحديثين خالد بن عبد الله الواسطي عن محمد بن عمرو مثله. قال فيه قال عن قمة بن وقاص يا أمته كيف كان يصلي ركعتين فذكر معناه. حدثنا وهب بن بقية عن خالد وعنه به قال حدثنا ابن حدثناه وهب ولا حدثنا فقط؟ حدثنا حدثناه وهب فيها فذكر معناه. حدثناه وهب بن بقية عن خالد وعنه به قال حدثنا ابن المثنى قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا هشام عن الحسن عن سعد بن هشام قالت قدمت المدينة فدخلت على عائشة رضي الله عنها فقلت أخبريني عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي بالناس صلاة العشاء ثم يأوي إلى فراشه فينام فإذا كان جوف الليل قام إلى حاجته وإلى طهوره فتوضأ ثم دخل المسجد فصلى 8 ركعات يخيل إلي أنه يسوي بينهن في القراءة والركوع والسجود ثم يوتر بركعة ثم يصلي ركعتين وهو جالس ثم يضع جنبه فربما جاء بلال فآذنه بالصلاة ثم يغفي وربما شككت أغفى أو لا حتى يؤذنه بالصلاة فكانت تلك صلاته حتى أسن ولحما فذكرت من لحمه ما شاء الله وساق الحديث. وعنه به قال حدثنا محمد بن عيسى قال حدثنا حسين قال أخبرنا حسين عن حبيب بن أبي ثابت وحدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن فضيل عن حسين عن حبيب بن أبي ثابت عن محمد بن علي بن عبد الله ابن عباس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه رقد عند النبي صلى الله عليه وسلم فرآه استيقظ فتسوك وتوضأ وهو يقول إن في خلق السماوات والأرض حتى ختم السورة ثم قال فصلى ركعتين أطال فيهما القيام والركوع والسجود ثم إنه انصرف فنام حتى نفخ ثم فعل ذلك 3 مرات ب6 ركعات كل ذلك يستاك ثم يتوضأ ويقرأ هؤلاء الآيات ثم أوتر قال عثمان ب3 ركعات فأتاه المؤذن فخرج إلى الصلاة. قال ابن عيسى ثم أوتر فأتاه بلال فآذنه بالصلاة حين طلع الفجر فصلى ركعتي الفجر ثم خرج إلى الصلاة ثم اتفقا وهو يقول اللهم اجعل في قلبي نورا واجعل في لساني نورا واجعل في سمعي نورا واجعل في بصري نورا واجعل خلقي نورا وأمامي نورا واجعل خلفي نورا وأمامي نورا واجعل في فوقي نورا ومن تحتي نورا اللهم وأعظم لي نورا. وعن أبي قال حدثنا وهب بن بقية عن خالد عن حسين نحوه قال وأعظم لي نورا. قال أبو داود وكذا قال أبو خالد الدالاني عن حبيب في هذا وكذلك قال في هذا الحديث. وقال سلمة بن كهيل عن أبي رشد عن ابن عباس. وعن أبي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا زهير ابن محمد عن شارك ابن عبد الله ابن أبي نمير عن قريب
عن الفضل بن عباس رضي الله عنه قال عباس الفضل بن عباس رضي الله عنهما نعم صح. عن الفضل بن عباس رضي الله عنهما قالت بت ليلة عند النبي صلى الله عليه وسلم لأنظر كيف يصلي فقام فتوضأ ثم صلى ركعتين قيامه مثل ركوعه وركوعه مثل سجوده ثم نام ثم استيقظ فتوضأ واستنى ثم قرأ ب5 آيات من آل عمران إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار فلم يزل يفعل هذا حتى صلى 10 ركعات ثم قام فصلى سجدة واحدة فأوتر بها ونادى المنادي عند ذلك فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بعدما سكت المؤذن فصلى سجدتين خفيفتين ثم جلس حتى صلى الصبح. قال أبو داود خفي علي من ابن بشار بعضه. وعن أبي قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال حدثنا محمد بن قيس الأسدي عن الحكم ابن عتيبة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال بت عند خالتي ميمونة فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بعدما أمسى فقال أصلى الغلام قالوا نعم فاضطجع حتى إذا مضى من الليل ما شاء الله قام فتوضأ ثم صلى 7 أو 5 أو ترى بهن لم يسلم إلا في آخرهن. وعن أبي قال حدثنا ابن المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي عن شعبة عن الحكم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال بت في بيت خالتي ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها فصلى النبي صلى الله عليه وسلم العشاء ثم جاء فصلى 4 ثم نام ثم قام يصلي فقمت عن يساره فأدارني فأقامني عن يمينه فصلى 5 ثم نام حتى سمعت غطيطه أو خطيته ثم قام فصلى 2 ثم خرج فصلى الغداء. وعن أبي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن عبد المجيد عن يحيى بن عباد عن سعيد بن جبير أن ابن عباس رضي الله عنهما حدثه في هذه القصة قال فقام فصلى ركعتين حتى صلى 8 ركعات ثم أوتر ب5 لم يجلس بينهن. وعن أبي قال حدثنا عبد العزيز ابن يحيى الحراني قال حدثنا محمد بن سلمة عن محمد بن إسحاق عن محمد بن جعفر بن الزبير عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي 13 ركعة بركعتيه قبل الصبح يصلي 6 مثنى ويوتر ب5 لا يقعد بينهن إلا في آخرهن. وعن أبي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن يزيد ابن أبي حبيب عن عراق ابن مالك عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها أخبرته أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي بالليل 13 ركعة بركعتي الفجر. وعن أبي قال حدثنا ناصر بن علي وجعفر بن مسافر أن عبد الله ابن يزيد المقري قال أن عبد الله ابن يزيد المقري أخبرهما عن سعيد بن أبي أيوب عن جعفر بن ربيعة عن عراق بن مالك عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى العشاء ثم صلى 8 ركعات قائما وركعتين بين الأذانين
ولم يكن يدعهما. قال جعفر بن مسافر في حديثه وركعتين جالسا بين الآذين زاد جالسا. وعن أبي قال حدثنا أحمد بن صالح ومحمد بن سلمة المرادي قال حدثنا ابن وهب عن معاوية بن صالح عن عبد الله بن أبي قيس قال قلت لعائشة رضي الله عنها بكم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتر؟ قالت كان يوتر بأربع وثلاث وستين وثلاث وثمان وثلاث وعشرين وثلاث ولم يكن يوتر بأنقص من سبع إلا بأنقص من سبع ولا بأكثر من ثلاث عشرة. قال أبو داود زاد أحمد بن صالح ولم يكن يوتر بركعتين قبل الفجر. قلت ما يوتر؟ قالت لم يكن يدع ذلك. ولم يذكر أحمد وست وثلاث. وعن أبي قال حدثنا معمر بن هشام قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن منصور بن عبد الرحمن عن أبي إسحاق الهمداني عن الأسود بن يزيد أنه دخل على عائشة رضي الله عنها فسألها عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل فقالت كان يصلي 13 ركعة من الليل ثم إنه صلى 11 ركعة وترك ركعتين ثم قبض صلى الله عليه وسلم حين قبض وهو يصلي من الليل 9 ركعات وكان آخر صلاته من الليل الوتر. وعن أبي قال حدثنا عبد الملك بن شعيب بن الليث قال حدثني أبي عن جدي عن خالد بن يزيد عن سعيد بن أبي هلال عن مخرمة بن سليمان أن قريبا مولى بن عباس رضي الله عنهما أخبره أنه سألت ابن عباس رضي الله عنهما كيف أخبره مولى ابن عباس أخبره أنه قال سألت ابن عباس مولى ابن عباس أخبره أيوة. ماذا بعدها؟ أنه قال سألت ابن عباس رضي الله عنهما كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بالليل؟ قال بت عنده ليلة وهو عند ميمونة فنام حتى إذا ذهب ثلث الليل أو نصفه استيقظ فقام إلى شن فيه ماء فتوضأ وتوضأت معه ثم قام فقمت إلى جنبه على يساره فجعلني على يمينه ثم وضع يده على رأسي فكأنه يمس أذني وكأنه يوقظني فصلى ركعتين خفيفتين قلت فقرأ فيهما بأم القرآن في كل ركعة ثم سلم ثم صلى حتى صلى 11 ركعة بالوتر ثم نام فأتاه بلال فقال الصلاة يا رسول الله فقام فركع ركعتين ثم صلى بالناس. وعن أبي قال حدثنا نوح ابن حبيب ويحيى ابن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن عكرمة ابن خالد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال بت عند خالتي ميمونة رضي الله عنها فقام النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل فصلى 13 ركعة منها ركعة الفجر حذرت قيامه في كل ركعة بقدر يا أيها المزمل لم يقل نوح منها ركعة الفجر. وعن أبي قال حدثنا القعنبي عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه أن عبد الله بن قيس ابن مخرمة أخبره عن زيد بن خالد الجهني أنه قال لأرمقن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم الليلة قال فتوسدت عتبته أو فسطاطه فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين خفيفتين ثم صلى ركعتين طويلتين ثم صلى ركعتين وهما دون اللتين قبلهما
ثم صلى ركعتين دون اللتين قبلهما ثم صلى ركعتين دون اللتين قبلهما ثم صلى ركعتين دون اللتين قبلهما ثم أوتر فذلك عشرة ركعة. وعنه به قال حدثنا القعنبي عن مالك عن مخرمة ابن سليمان عن قريب مولى ابن عباس رضي الله مولى ابن عباس أن عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما أخبره أنه بات عند ميمونة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم وهي خالته. قال فاضطجعت في عرض الوسادة واضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهله في طولها فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا انتصف الليل أو قبله بقليل أو بعده بقليل استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلس يمسح النوم عن وجهه بيده ثم قرأ عشر الآيات الخواتم من سورة آل عمران ثم قام إلى شن معلقة فتوضأ منها فأحسن وضوءه ثم قام يصلي. قال عبد الله فقمت فصنعت مثل ما صنع ثم ذهبت فقمت إلى جنبه فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده اليمنى على رأسي فأخذ بأذني يفتلها فصلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين. قال القعنبي 6 مرات ثم أوتر ثم اضطجع حتى جاءه المؤذن فقام فصلى ركعتين خفيفتين ثم خرج فصلى الصبح. باب ما يؤمر به من القصد في الصلاة. وعنه به قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن ابن عجلان عن سعيد المقبوري عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اكلفوا من العمل ما يطيقون فإن الله لا يمل حتى تملوا وإن أحب العمل إلى الله أدومه وإن قل وكان إذا عمل عملا أثبته. وعنه به قال حدثنا عبيد الله بن سعد قال حدثنا عمي قال حدثنا أبي عن ابن إسحاق عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث إلى عثمان بن مظعون فجاءه فقال يا عثمان أرغبت عن سنتي؟ قال لا والله يا رسول الله ولكن سنتك أطلب. قال فإني أنام وأصلي وأصوم وأفطر وأنكح النساء فاتق الله يا عثمان فإن لأهلك عليك حقا وإن لضيفك عليك حقا وإن لنفسك عليك حقا فصم وأفطر وصلي ونام. وعنه به قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن علقمة قال سألت عائشة رضي الله عنها كيف كان عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم هل كان يخص شيئا من الأيام؟ قالت لا كان كل عمله ديمة وأيكم يستطيع ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستطيع. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.